اليوم بغيت نشارك معكم واحد الدواء ديال البرد مزيان للكحبه. كلشي عندكم، كلشي موجود في الثلاجه ديالكم. نوضوا البنات ديروا هاد الدواء، راه دقه بطله للبرد. انا جربته لبنتي كانت فيها الكحبه وجربته ليها والحمد لله. عندنا السيترون، عندنا الليمون، المندارين، الحامض البلدي، سكينجبير خضر، الشانوج. دروكا طريقه الاستعمال. غادي نديرو الحامض البلدي، غادي نديرو الليمون، المندارين بقشورو، كلشي بقشورو. غادي نديرو السيترون، غادي نديرو سكينجبير، ها انت خضر حكيتو ووجدتو هنايا، شويه الشانوج، غادي نخويو عليه الماء طايب. تنصايبوه مع الصباح وتنخليوه حتى تيطلق، وملي تنبغيو نعسو، ملي تبغي تنعسا بنيتي شربي نص كاس، تا تدخلي للغطا ديالك شربي نص كاس وتغطاي بالغطا. واللي عجباتو هاد الوجبه ولا قلت ليه يدير ليا اللايك، ما ينسانيش من اللايك. بالصحه والراحه والله يعفو على الجميع. هاني دروكا جربت معكم هاد الدواء الطبيعي نتاع الكحبه، وراه باقي ان شاء الله عندي ما نقول لكم وعندي ما نوريكم. راه دقه بطله الكحبه.